الو، مين معي؟ انتو على الهوا. ايه. يلا مين معي؟ قولي لي. ايه انا كيفن. يا هاي يا كيفن، كيفك يا حبيبي؟ ما عادش عندنا وقت، اعطيني الماما يا كيفن خليني احكي مع. بنسمعك من ال appareil ولا من التلفزيون؟ Hi hi hi. احكي لي. Hi hi مسيحكم، رمضان كريم. حقا قام رمضان كريم. مين معي؟ امه لكيفن؟ ايه ايه اهلا، ايه امه لكيفن، معك امه لكيفن. شو اسمك؟ شو اسمك؟ كيفن بيشبهك يا وسام. كيفن بيشبهني؟ لذيذة. عن كيفن كيفن بيشبهني؟ يسمع بيو بيشبهك. انا بشبه بيو ولا بيو بيشبهني ولا هو بيشبهني؟ انت مين؟ خبروني. لا بيشبهك لإلك. بيشبهني لإلي؟ ما انت احلى من بيو. يي يي خربت لي بيتي، خربت لي بيتي، بدي اوصل على بيتي اليوم، خربت لي بيتي. اوعى تخلوا حدا يفوت. شو اسمه بيو؟ شو اسمه بيو؟ اسمه تشارلي. اوعى حدا اسمه تشارلي يجي على ال LBCI، اوعى تفوتوه، اوعى تفوتوا حدا اسمه تشارلي على ال LBCI. خربتي لي بيتي. مقطوع الكهرباء عنده، مقطوع الكهرباء. منيح الحمد لله، كرمال هيك عم تجودي. ايه ايه لانه ايه ما في الا انا وانت عم نحضر، ما في انه 100 مليون مشاهد عم يحضرنا، فضحتينا. بس بس. يا ام كيفن، شو اسمك يا ام كيفن؟ لذيذة لذيذة. لذيذة؟ لذيذة مثل نادية بس زيادة نديدة. نديدة؟ لديدة؟ نعم. شو هالاسم الحلو، خلينا على ام كيفن احلى. لذيذة مثل نادية. ولك خلينا على ام كيفن، حلو ام كيفن، شوفوه ام كيفن. ليكي ام كيفن؟ لا اثنين حلوين. الاثنين حلوين. طيب شو جينا نعمل نحن؟ شو عم بعدني كنت عم بقدم برنامج انا ولا شو؟ نسيت. ام كيفن بدي ربحك وربح هالصبي اللي بيشبهني. Okay يا عم شو عم يضحكها ولا العظيم شو عم بقول؟ ولك ولك يا ام كيفن. انت مهضوم مهضوم. طيب يا عم ماشي رح اسكت، رح تصبرنا مش عم. يا ام كيفن رح ربحك من رح رح احكي. ربحني بعدين نسكت. طيب رح احكيكي، رح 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 دير وجهي، ها درت وجهي. يا ام كيفن رح ربحك من عند ديفكو سبنس سنيبس سنيبس. شو بدي ربحه؟ ما انا بطلت اعرف احكي. ماكدو اول شيء للولد، World of Toys للولد. ياي okay. ديفكو للولد، اعطوني شيء للام. Okay. الا ساعة بتضحك. للام، ام كيفن رح ربحك كمان من عند واصل اونلاين سلة غذائية تتخطى قيمتها 5 مليون ليرة. ولإلك يا ام كيفن كمان. Okay. لإلك من عند قصيمة شرقية بقيمة 5 مليون من ماري فرانس. Okay merci كثير. شو هالام كيفن هيدي؟ شو هالام كيفن قضتها ضحك بضحك؟ يا عمي نحن عم نلعب هون ولا شو؟ بدنا نربح، بدنا ناخذ جوائز.